أهلا ومرحبا بكم على قناة كوكوت مينوت. اليوم جبت لكم وصفة صابلي الورقة، واللي هي وصفة قديمة بزاف كانوا يحضروها أمهاتنا في الأعياد. حبيت اليوم نفكركم بيها وقدمتها لكم على طريقتي ولمستي الخاصة. نروحوا نشوفوا الوصفة مع بعض. نحتاج بيضة وصفار بيضة، نضيف عليهم لافاني ونخلطوا شوية. نزيدو نضيفو عليهم 125 غرام مارغرين بدرجة حرارة الغرفة، و60 غرام سكر ناعم ما يعادل 3 ملاعق كبيرة. نخلطوهم مليح حتى نتحصلوا على قوام كريمي. نضيف لهم ملون أخضر بذوق الفستق. بالنسبة للوصفة الأصلية ما فيهاش الملون الأخضر، أنا هنا ضفته باش نتحصل على لون مشابه للون الورقة. وهنا نضيف كأس إلا ربع نشاء الذرة، سعة الكاس 220 مليلتر ما يعادل 5 ملاعق كبيرة. نخلطه مليح مع باقي المكونات. وفي المرحلة هذه نبقى نضيف في الفرينة تدريجيا حتى نتحصلوا على عجين متماسك إلى طري نوعا ما. نزيدو نضيفو نصف ملعقة صغيرة خميرة كيميائية، ونكملو نجمعو الخليط تاعنا. وفي المرحلة هذه رايحة نستعمل يدي باش نعرف القوام تاع العجين. وبعد ما تحصلت على القوام اللي نحوس عليه نروح نشكل الكاطو تاعي. بالاستعانة بورق الطاهي نفرد العجين تاعي ونحلها بالحلال حتى نتحصل على عجينة بسمك 1 سنتيمتر بالتقريب. وهنا بعد ما حليت العجينة تاعي حبيت نعطيكم حيلة، نستعينوا ببلاستيك غذائي ونطبعوا الحبة تاع الكاطو باش يجي شكلها بومبي وتعطينا منظر جميل. وفي كل مرة نطبع الحبة ننزع البلاستيك ونزيد نعاود نطبعها مرة أخرى باش نتأكدوا أنه الحبة طبعت بشكل كلي.
وبعد ما طبعت العجينة تاعي نجي هنا باش نعطيها شكل ورقة. بواسطة سكين نعملو خط في المنتصف، وبزاوية الطابع نطبع 3 زوايا بهذا الشكل. وانتوما تقدروا تكملوا عملية تشكيل الورقة بالسكين، وهذا الشكل اللي تحصلنا عليه. نكمل كامل الحبات اللي عندي ونستفهم في صينية الفرن. بعد ما استفتهم ندخلهم في الفور يطيبوا على درجة 180. يتحمروا من التحت نزيد نشعل لهم يتحمروا شوية من الفوق، ما لازمش نخليهم يتحمروا بزاف باش ما يتغيرش اللون تاعهم. وهنا بعد ما طاب الكاطو تاعي نروح نفينيه. نلصقوا كل 2 حبات بمربى المشمش، وهنا بعد ما لصقت كامل الحبات تاع الكاطو تاعي وبالاستعانة بفرشاة ندهنوا الجوانب تاع الحبة تاع الكاطو تاعنا. ونرمدوها في البيستاش او كاوكاو ملون باللون الاخضر باش يعطينا شكل جميل للحبة تاع الكاطو تاعنا. وهذا هو الشكل النهائي تاع الحبة تاع الكاطو تاعنا. ونكملو كامل الكمية بنفس الطريقة. وهاوليكم هنا الكاطو تاعنا بعد ما كملناه. كما راكم تشوفوا جا شكله مشابه لشكل الورق، وجا خفيف وهشيش، والجميل فيه انه سهل التحضير ومقاديره بسيطة. نتمنى يكون عجبكم وتحضروا هذا العيد. وفي الأخير ما ليا غير نقولكم انتظروني في وصفات قادمة ومع السلامة.